الزمالك كبير قوي. الزمالك مش هينفع يقع. العقل شفت مستقيم. تضحكش بلاش موضوع جد قوي ابو ده. تضحكش بجد عشان الموضوع بجد محزن جدا. الحقيقة أول مرة أطلع وأنا مش عارف أقول إيه الصراحة. الموضوع يعني كارثة بكل المقاييس. إدارة أنا مش فاهم هي موجودة ليه أصلا. صلاح مصدق فسخ عقده، وبنتايج بعت إنذار وهيفسخ عقده. مش عارف هل احنا بقى على آخر السنة هيبقى مين بيلعب، مش عارف. ممكن بقى عمر جابر وحسين لبيب بس هم اللي بقوا في النادي. موضوع بسيط خالص، موضوع بسيط. لو مجلس الإدارة مش قد إنها تدير النادي، أنا بتمنى إنها تستقيل، علشان خلاص يعني إحنا مفيش حتة أسوأ تاني نروح. إحنا على آخر السنة هيبقى في النادي حسين لبيب وعمر جابر بس، دول اللي هيبقوا في آخر السنة. فيعني بتمنى مجلس الإدارة إن هم يستقيلوا. موضوع الأرض أنا مش عارف إذا كان هيرجع ولا مش هيرجع. غالبا كده مفيش أي أمل خلاص. ما مش شايف للموضوع أي أمل. معرفش الموضوع هيروح هيبقى أسوأ، هيوصل بينا لفين. هل هنوصل لدرجة الإسماعيلي وإن إحنا بعد كده ننافس على الهبوط؟ أي حد يطلع يتكلم بعد كده من الجماهير على منافسة أو على دوري أو على حاجة، أنت ما بتفهمش. ما تتكلمش اصلا على منافسه. خلاص انت الفتره الجايه اصلا ازاي النادي ما يتقفلش؟ يعني الفتره الجايه هنتعامل بقى ايه؟ ازاي النادي ما يتقفلش؟ مجلس الاداره اللي انا مش قادر افهمه قاعد يقول لك المجلس اللي فات مجلس مرتضى منصور المستشار كان وحش. طب انت فين؟ ده انت اللي حصل في ناديك اسوأ. احنا في اسوأ فترات النادي كانتش واصل للسوق ده. فانا مش عارف هل حته الارض هي اللي مخليه مجلس الاداره ضايع مش عارف يتصرف؟ يعني حته ارض هي اللي ممكن توقف نادي بحجم نادي الزمالك؟ مش عارف. دي جايز تكون الريل الأخيرة اللي عاملها. الزمالك كبير قوي. الزمالك مش هينفع يقع. العقل شفت مستقيم. ما اعرفش اذا كنت اعمل اي ريل تانية لان الوضع بقى كارثي. النادي حسين يا لبيب. هو من وقت ما حسين لبيب طالع مع لميس الحديدي وقال لا ما تخلينيش احط الموضوع في دماغي. يا مدام لميس ما تخلينيش احطها في دماغي. بعد اذنك. ده انفرط مننا يا كابتن حسين. الموضوع فرط مننا على الاخر. ف يمكن مش عارف اذا كنتوا هتشوفوا لي تاني اصلا ولا لا. جايز تاني ما اعملش اي ريلات تاني وشكرا. الزمالك كبير قوي يا كابتن حسين لبيب.